يمشي نيمار، يتقدم نيمار، يلعب الكرة في دور الثمانية. ترجع الكرة لفريق البارسا، خطيرة، انيستا يقدم انيستا، جول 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 جول، انيستا الماجية، انيستا الماجيكو اندرياس في صفر، ولعت مرة أخرى في دقيقة 38. أي سيناريو كورزاوا، واحد في البداية والثاني مع النهاية، والشوط الأول كابوس لباري، والشوط الأول فيلم رعب لباريس سان جيرمان، وبرشلونة يعمل شطر الريمونتادا، نصف الريمونتادا. أيوة، هدف من العدم، هدف صنعه، هدف خلقه، هدف أوجده الرائع أندرياس انيستا. شو ماذا فعل أندرياس، والدفاع وكيف الإضراب، وكي تحبك الكرة تحب، والكرة ما تحب كانك بايرية كورزاوا. 2-0 للبرشلونة. الدريم تيم دي روتور، الدريم تيم عاد لأوروبا من جديد. زلاتان، ترجع الكرة للفريق الكتالوني عن طريق لاشوكون، يلعب لاشوكون، انيستا، هو نيمار. وماذا قال الحكم؟ ماذا قال الحكم؟ مش ممكن على الكرة، مش ممكن على الكرة. فيها نقاش كبير. الظفر الألماني هبلنا، الألماني جننا، الألماني قرر. هنا مناوشات وضربة جزاء، بنالتي للاف سي برشلونة. ماذا يحدث في قمة الكامب نو؟ ماذا يحدث في السهرة الاستثنائية؟ ماذا يحدث في الليلة التي افتقد فيها بدر وقمر باريس؟ حقيقة مباراة التاريخ لبرشلونة. يمشي ليو ميسي قدام تراب، ميسي وتراب، وجول جول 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 دلاس برشلونة. الترسيرو انريكي، التروازيام يا امري. 3-0 البارسا، 3-0 برشلونة. التغييرات مفروضة، التغييرات حتمية. شطر الفريق غير موجود اليوم. هل اعتقد الفريق الباريسي في الترشح مبكر؟ مش ممكن. الهدف رقم 11 عن طريق ليو ميسي في ابطال اوروبا 2017، هدفه 94 في الشامبيونز ليج في المشوار، و97 قاريا بكل المشاوير. الثالث يا جوردي ألبا. اللعبة تتعب باري، اللعبة تهرب يا باري، وبرشلونة يقرب. الفاينل فور لبطولة الشامبيونز ليج للشباب. كرة خطيرة، جول كافاني، كافاني السفاح، البيستوليرو إديسون البطيخة وليس بطيخة. كافاني ما طلعش بطيخة يا رجالة. 3-1 إديسون كافاني. الفرحة اتنقلت، الفرحة بدلت، تغيرت. مش ممكن على هدف. كرة قاضية هي اللي يستناو فيها. امري المسؤول على وصول النتيجة ل 3-0. امري هو المسؤول، لانه رفض اللعب وركل الدفاع، واللي يركل الدفاع عبارة انتحر، عبارة صح على وثيقة اعدامه. بالراس كرة تمشي ماركينوس، والكرة تتشاط والاروع فوق الجدار. جيبها يا شتاجن، جيبها. الدار شتاجن يقنع ويقتنع ويقر بالطيارة الأوروغوانية. ابن السلست كافاني وسجل هالمر ليس بعد. لكن البارسا يحتاج 3 أجوال. هذا المجنون الكتالوني قادر على الثلاثية. يمشي نيمار، حتى يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، يا سامبا، يا الكاريوكا دي جانيرو. ما هذا؟ من أين لك هذا؟ من أين تعلمت هذا؟ وكيف تسأل عن هذا وأنت ابن الكوباكابانا يا الكاريوكا؟ سامبا دي جانيرو. رابع لا تقرأ لا تكتب. كرة تدرس، شوطة تتعلم، كرة فنيات، كرة مهارات، كرة وحدها تغني، كرة ترقص السامبا، كرة تقول له هاني جاية يا تراب، هاني جاية في الشاشة. ميسي خطيرة، مش ممكن وضربة جزاء، إنه الزلزال. الخمسة تقرب. يا الله ماذا يحدث؟ يا الله على الكامب نو، يا الله على لياليه الملاح، يا الله على ليالي أسطورية. 4-1 ماركينوس لن يلعب الدور القادم حاليا، حتى في الخمسة يلعب الربع النهائي القادم. ولكن إذا يجي السادس حقيقة لا حقيقة لما سيحدث لي هنا في الله. ترجع الكرة
يمشي نيمار، يمشي البرازيلي نيمار، جول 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 ديال فوتبول كلوب برشلونة. 5-1. لولا كافاني لحد الآن قلت لكم لو لم يسجل باريس سيغادر، لأن البارسا سيسجل 4 و5. 5-1 ولعت. شعلت يا ناس، شعلت هنا في الكامب نو. مباراة التاريخ، مباراة الهستوريا، مباراة الاستوار. نابليون بونابرت برشلونة. ما سافرش الحكم، ما زاد كرة، هو نيمار باش يضرب نيمار، يوزع نيمار وجول. جول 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 جول. مش ممكن. البارسا يقلب الطاولة. دقيقة 87، النتيجة 3-1. البارسا يحتاج 3 جوال، فعلوها جمهور الكامب نو في الكامب نو، جمهور البارسا في الكامب نو. الريمونتادا دي ستوريا، الريمونتادا أنطولوجية تاريخية. 6-1. يا الله على زلزال الكامب نو. هل أنا ما زلت فوق كرسي أم سقطت؟ هل أنا ما زلت فوق الكرسي أم طحت؟ مش ممكن ماذا حدث بالكامب نو. البارسا بطل أوروبا، الفريق الذي يعود ب4-0 قدام PSG لن يخرج بدون لقب الأذنين يا أمري. شوف الكرة الأخيرة، فماش تسلل، فما تسلل ما فماش. هنا الصورة، شكله خرج في السليم. الهدف السادس، من سجل هدف التاريخ سيرجي روبرتو. من يعرف هذا سيرجي روبرتو؟ سجل أغلى كرة في مرمى التراب ووصل ببرشلونة للكوارتر فاينل. مش ممكن. هستيريا يا السادة. المستشفيات في كاتالونيا ستشتغل الليلة كثيرا لأعصاب مشدودة وأمراض شديدة متكررة. ماذا حدث يا سويكان؟ البرشلونة ما سافرش الحكم، ما زاد كرة، هو نيمار باش يضرب نيمار، يوزع نيمار وجول. جول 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 جول. مش ممكن. البارسا يقلب الطاولة. دقيقة 87، النتيجة 3-1. البارسا يحتاج 3 جوال، فعلوها جمهور الكامب نو في الكامب نو، جمهور البارسا في الكامب نو. الريمونتادا دي ستوريا، الريمونتادا أنطولوجية تاريخية. 6-1. يا الله على زلزال الكامب نو. هل أنا ما زلت فوق كرسي أم سقطت؟ هل أنا ما زلت فوق الكرسي أم طحت؟ مش ممكن ماذا حدث بالكامب نو. البارسا بطل أوروبا، الفريق الذي يعود ب4-0 قدام PSG لن يخرج بدون لقب الأذنين يا أمري. شوف الكرة الأخيرة، فماش تسلل، فما تسلل ما فماش. هنا الصورة، شكله خرج في السليم. الهدف السادس، من سجل هدف التاريخ سيرجي روبرتو. من يعرف هذا سيرجي روبرتو؟ سجل أغلى كرة في مرمى التراب ووصل ببرشلونة للكوارتر فاينل. مش ممكن. هستيريا يا السادة. المستشفيات في كاتالونيا ستشتغل الليلة كثيرا لأعصاب مشدودة وأمراض شديدة متكررة. ماذا حدث يا سويكان؟